في رحاب الجامعة. في رحاب الجامعة الحقيقة أخبار تفرح الأسبوع هذايا، فما جديد في الجامعة التونسية. الأجواء هذه نعيشوها أسبوعيا مع ألفة الوسلاتي زميلتنا الإعلامية ألفة الوسلاتي ومستشارة وزيرة التعليم العالي والبحث العلمي المكلفة بالإعلام. مرحبا ألفة، عامك مبروك. أهلا وسهلا بك نورة، وعامك مبروك لك أنت وطبعا كل العاملين بالإذاعة الوطنية، لكل المستمعين ولكل المشاهدين. أنا نقول مبروك لل 250 اللي تم انتدابهم، والأخبار الحقيقة يفرح. كان فما تصريح للتلفزة الوطنية قبل بوزيرة التعليم العالي والبحث العلمي بالنيابة. التفاصيل ألفة، اعطينا ال 250 هذوما شكونهم، شنية المقاييس معناها، كلمة للناس اللي تنتظر أدوارها. بالفعل هو ربما نورة بشكل عام معناها، وباش نكون موضوعية، ربما هو ما يفرحش برشا ناس، ما يفرحش الدكاترة، لأنه بالنظرة الأولى يقول لك أنا العدد هذايا شوية، لكن أنا وقت اللي نتذكر اللي احنا عنا سنوات باب الانتداب مغلق على مستوى وزارة التعليم العالي، على مستوى الأساتذة الجامعيين، يعني تقريبا 5 سنوات. اليوم وقت اللي يتفتح باب الانتداب 250، أنا نقول كنقطة أولى، كبادرة أولى، وإن شاء الله القادم يكون أفضل. لأنه بصراحة راو الملف هذايا، مع احترامي للجميع ومع احترامي طبعا للدكاترة الباحثين المعطلين عن العمل، راو هذايا موضوع وطني، راو هذه مسألة وطنية بالنسبة معناها، نتحدث كإعلامية بالأساس، يعني مجرد فتح الباب حدث بتبيع حدث، لكن في نفس الوقت نحب نقول معناها ضوء أحمر، راهو هذه مسألة وطنية، راهي هذه تهم الدولة التونسية بشكل عام، خاطر هذوما كفاءات وطنية يمكن استثمارهم في كل الوزارات، فما بالك بالوزارات القطاعية. معناها هذوما راهو كي ياخذوا الدكتوراه نتاعهم، أنا نقول مش بالضروره ما نقعدوش نحكيو ديما على تدريس، خرجت باش نقري، لكن راهو قادر انت باش تستثمر، خاطر واش معناها دكتوراه؟ هو عمل بحث راهو كامل، اكل البحث هذاك يقعد في كتاب، يقعد في المكتبه، يلزمني انا نستثمره فعليا، وباش نستثمره فعليا ونطبق نتائج البحث نتاعي، يلزمني نكون انا موجود في مكان مهيئ لهذا. فانا نقول الدكتور في البحث البيئي ينجم يكون اليوم في وزاره البيئه، في الطاقه ينجم يكون في الطاقه، في الصناعه نجموا نحكيو راهو حتى على الداخليه، نجموا نحكيو حتى على وزارة السيادة، نحكيو على وزارة الفلاحة. وأثبتت راهو اليوم جائحة كورونا مدى حاجتنا للبحث العلمي والأهمية البحث العلمي. وتعرف نورة أنت سابقا الميزانية كانت 1%، فيما مضى نزلت الميزانية ولا 0.67. فأنا اليوم نقول إن شاء الله زيادة تم مراجعة الميزانية والترفيع في ميزانية البحث العلمي، لأنه هذا مهم جدا. ما فماش فقط الانتداب متاع 250، فما زيادة نحكيو على التعاقد على مستوى السنة الجامعية القادمة 2021. قديش يشمل التعاقد؟ تستحق التوضيح. تستحق التوضيح بالفعل، لأنه فيما مضى العدد ما كانش يتجاوز 1500، اليوم باش نحكيو على 2000 خطة التعاقد، لكن جديد مش فقط على مستوى الترفيع ب 500 تقريبا، لكن نحكيو زيادة على جديد على مستوى الأجر، لأنه الأجر كنا نحكيو على 10 شهور، شهرين ما ياخذهمش، اليوم نحكيو على 24 شهر، يعني 12 و12. وعليش قلت 24؟ لأنه كان التعاقد سنة قابل للتمديد بسنة، اليوم نحكيو آليا على 2 سنين، لكن قابلين للتمديد بسنة 3. هاو جديد معناه معناها جديد على مستوى الأجر. ترفيع لحظة، الترفيع كان 1400 ولا 1600، فما كانوا يخدموا 10 ولا 12 الوضعية بعد 3 سنوات تعاقد إن شاء الله نورة، على خاطر بين اليوم وغدوة برشا حاجات. وما تنساش احنا قادمين على حكومة جديدة، وهذايا راهو اللي البارح نذر فيه مجلس الوزراء، راهو هذايا خدمة بداية هي عندها سنوات، لكن احنا نذكروا زيادة من شهر مارس مع الكورونا وأهمية البحث العلمي، والموضوع هذايا تطرح ومن أولويات للأمانة، راهو هذايا من أولويات وزارة التعليم العالي والبحث العلمي، لكن نقول راهو مسؤولية الجميع. نرجع للأساتذة الجامعيين باش نذكر على مستوى التعاقد باش يكون بداية من أكتوبر، خاطر هو كيفاش كانوا مثلا يدخل يقري الحقيقة معناها باش نقولوا ساعات يوصل جوان جوية ما ياخذش شهريته، والا يبدا مازال ما امضاش الكونترا. اليوم العقد باش تتوضح من اكتوبر معناها الانطلاقه من اكتوبر. الاجر على 12 شهر مش 10 شهور كهوا، ماهيش 1400، ترفعت ل 1600. يعني 3 حاجات جديدة. مدة التعاقد عامين آليا قبل التمديد سنة ثالثة. الأجر موش 1400 1600 وأيضا معناها حكينا على المدة، حكينا على الأجر، وحكينا زاد على الترفيع، نحكيو على 2000 خطة اليوم.
واضح. اجراء اخر هذايا ايضا مهم. شنو هذايا على مستوى التعاقد. ايضا نحكيو على هذايا على مستوى المدرسين الجامعيين، المدرسين التعاقد في المستوى المدرسين الجامعيين. نحكيو زاد على التعاقد على مستوى الباحثين، معناها نلقاهم في المؤسسات الجامعيه، نلقاهم في المؤسسات البحثيه. تم الترفيع ايضا ل 882 خطه. معناها نورة عندك 250 انتداب، عندك 2000 خطة باحث، عندك 882 باحث في المؤسسات الجامعية، وهذوما زاد السالير نتاعهم، الأجر نتاعهم باش يكون بين 1,200,000 و1500. يعني مهم جدا ان نقدموا التوضيحات هذيا. ان شاء الله ديما نقدموا في الاطار جزئيه اخرى فما اتفاقيه تعملت مع لوتيكا، الاتحاد التونسي للصناعه والتجاره والصناعه التقليديه، وتحكي برشا في الاعلام على 1000 باحث. انا اليوم نقول ان شاء الله لانه عوده الطرح زايده وان شاء الله يتم تفعيلها، ومضمون الاتفاقيه هذه راه يحمي الباحث، معناها الاستاذ الجامعي الباحث، خاطر هما متخوفين برشا ويقول لك عقود هشه وما فيهاش ضمانات. حسب ما اقرته وزارة التعليم العالي انه فيها ضمانات كليه وانها باش تكون متابعه للمساله هذه فيما يتعلق بالمؤسسات الجامعيه الخاصه. اكيد جدا. يعطيك الصحه ألفة على التوضيح هذا. ولكن خلينا نمشيو معاك المساله اثارت الجامعيين والباحثين اللي هي ترتيب شنغهاي. شنو هي الحكايه؟ تقول انت علاش اثارت معناها عملت البوز؟ خاطر قالوا كيفاش احنا نحتفلوا بمرتبه اخيره. المرتبه الاخرى نحب نقول بالحق للتوضيح، على خاطر انا زاد شفت لي كومونتير الكل، ومره اخرى نقول هنيئا لجامعه تونس المنار. ومعناش جامعه تونس المنار في الترتيبات الدوليه، مش نحكي على شنغهاي، نحكي اون جينيرال. عندنا تميز زاد لجامعه صفاقس، وعندنا تميز زاد لجامعه المونستير وجامعه سوسه، وحتى جامعه منوبه على مستوى الجامعات الفتيه في 60 جامعه فتيه في العالم. فسر لي على جينا الاخرانيين. باش نفسر لك. ترتيب شنغهاي من بين مؤشراته هو مؤشراته جوده التكوين، مؤشراته جوده المؤسسات الجامعيه، لكن زاد من مؤشراته انه يكون عندك باحث جامعي فك الجامعه هذيك متحصل على بري نوبل. يعني انت باش تفهم انه جامعه تونس المنار ما عندهاش بري نوبل وتكون موجوده في وسط الألف، معناها تفهم هنا. خاطر من بين مؤشراته لازم يكون عندك بري نوبل، من بين مؤشراته لازم يكون عندك الميدل فيلدز، لازم يكون عندك الميداي في الفيلدز هذوما. احنا كيف ماناش موجودين. لكن فاش تميزت جامعه تونس المنار؟ خاطر هي فما تفصيلات داخليه. جامعه تونس المنار في معناها اول حاجه البحوث الجامعيه، مهم جدا النشر الجامعي، وهذه علاش راهو من الخطا انا نقول اعلاميا ما لقاتش حظها. راهو الباحث الجامعي للاسف يكتب اسم الفاك اللي هو تبعها، يعني اسم المؤسسه الجامعيه. لحظه بركه نوره، مهم جدا التوضيح. احنا في المركز النشر الجامعي فما بعض معناها المعيقات الماديه والا القانونيه، ولا علاش معطل الباحث في النشر؟ هذا موضوع اخر تو نرجعوا له. اما انا كنت طرحته سابقا، بالعكس هو ما يحسب له، معناها راهو هذايا مكسب هام للباحثين والجامعيين التوانسه. لكن الاشكال وين؟ هو اني انا نكتب وننشر ويقعد غادي ما بعد. انا حاجتي هذا هو الاشكال. اما باش نرجع لك على مستوى ترتيب شنغهاي، راهو باش تدخل انت في الترتيب الجامعي، وديما احنا الراي العام يقولك شبينا متاخرين وجامعاتنا متاخرين، علما انه قبل راهو اللي تبعوا تاريخ رانا ما كناش متاخرين. اما علاش احنا متاخرين؟ لانه البحث تنشر مثلا باسم الكليه، لا كي تنشر باسم الجامعه انت تدخلها في التصنيف. ما نشرتش في الجامعه ما يدخلش في التصنيف. فقديش مهم اليوم ان نكتبوا اسم الجامعه اللي احنا تابعينها. هذه حاجه اخرى بالله مهمه باش نقولها على مستوى تصنيف شنغهاي. جامعه تونس المنار ضمن قائمه افضل 500 مؤسسه جامعيه في اختصاص الطب افكتيفمون باش نكملك في اختصاص الطب السريري، وهي في ضمن افضل 500 مؤسسه جامعيه في البيوتكنولوجيا. يعني ريت ترتيب شنغهاي الألف معناش بري نوبل، اما احنا جينا في ال500 الاولانيين في الطب السريري، وجينا في ال500 الاولانيين في البيوتكنولوجيا. يعني هذوما زوز اختصاصات اللي يعاونونا مثلا. فانا نقول هنيئا لجامعه تونس المنار. باش نختم انه عندنا دوره التوجيه الجامعي النتيجه نتاعها باش تكون لو 24 اوت، باش تكون نهار 24 اوت. لكن مهم جدا باش نقول للطلبه اللي هما الطلبه الجدد واللي معنيين بمدارس المعنيين بالمناظرات الوطنيه للدخول مراحل تكوين مهندسين لدوره سنه 2020، انه البارح وقع الاعلان على خاطر على www.cningenieur
www.rnu.tn. البارح وقعت النتيجه نتاعهم، لكن باش يثبتوا نتائج التعيين يلزمهم نهار 24 اوت قبل مدي ساعه، قبل الساعه الواحده بعد الزوال ياكدوا التعيين نتاعهم. يعطيك الصحه والفل وصلاتي، الف شكر.